هذه واحد الوصفه اخرى جبت لكم زوينه بزاف. كانت عطاتها لي واحد صديقه ديالي عزيزه عليا بزاف، وصراحه الله واعره ومزيونه بزاف، وكنعملها ديما جايبه مده عامين وانا كنعملها، وما كنزيدش نشري الليمون مخلل اكثر. الا لاحظتوا معايا اي طريقه اي ليمون عندكم، يا الصفر يا هذا. انا بالنسبه عندي هذا مغروس، يعني ليمون طري ديال على اليد. كنشبروا الليمونه، كنحتاجوا الليمون، زيت العود. انا بالنسبه لي كنخلف زيت العود، اللي ما عندوش يزيد العود يقدر يعمل زيت بيضاء نورمال، زيت العاديه. وكنحتاجوا الخل، وكنحتاجوا الملح، الملحه، الخل. انا عندي الخل ديال العنب هو اللي كاين في هاد الساعه، وزيت العود والليمون ومغروفه. كنحتاجوا واحد رضومه، اي قرعه دجاج عندكم كنطيبوها في الماء واحد 5 دقائق ولا 10 باش نعقموها وصافي. دابا غنبداو على بركه الله. كنشدوا الليمونه كنقسموها هكا على 4، وكنشدوا الملح كنعمروها بالملح مزيان من داخل. هيدا خاصها تكون عامره مزيان. كنشدوها كنخشوها في القرعه، قرعه الدجاج هكا. انا ديجا عملت وحده اخرى، هي ديجا عندي معدله، وديما كنعملو. كتشدوها وكتنزلوها في شي موطع مظلم تحت اللورنيه ولا في اي بلاصه عندكم ما كتفتحش بزاف. ودابا كنشدو الزيت، انا كنعملها بزيت العود، كيعجبني زيت العود بزاف كنخدم به. وكنشدو الخل كنخويو عليه واحد شويه د الخل، واللي ما كيعجبوش الخل ما يعملوش، ولكن الخل باش كيعطي هذاك المذاق الحموضه كيجي مزيون. ودابا كنشدو شويه د الملح وكنزيدوها عليها من الفوق باش كتجي مخله وحامضه. خليوها واحد المده على الاقل، غير المده ديال 15 يوم، وديك الساعه كتحس بها بدات كطيب، بدات كتعدل. كنشدوها مزيان، كنخلطوها وكننزلوها في شي بلاصه اللي ما كتحلش بزاف، كيجي زوين وكيبقى محافظ وكيصبر معكم مده طويله بزاف. القضيه سهله وما ما كتطلبش الوقت بزاف، يعني رابيدو كتعدل دغيا 5 دقائق ولا هذا تكون عدلتيها. ليمونه مقسومه على 4 وكتخليها مشروكه من تحت، ملح، خل، اي نوع د الخل عندكم، زيت الزيتون ولا ما كاينش حمل زيت العاديه، زيت العاديه نوره الشمس وصافي. وقرعه ديال الدجاج كطيبوها في الماء باش كتعقموها مزيان. يلا خليت لكم راحه.